قاتلت ضد تنظيم داعش، وكانت رأس الحربة بدخول كابول. سببت صداعا للقوات الأفغانية، وتقاسمت كابول مع القوات الأمريكية مدربة تدريبا احترافيا ويمكنها تنفيذ مهام معقدة استمدت اسمها من غزوة بدر، وتدور حولها اليوم الكثير من القصص. دعمتهم باكستان أم مجرد هواة؟ بدر 313 مارينز طالبان. منذ الظهور الأول لمقاتلي حركة طالبان ارتبط لباسهم الرئيسي بأصولهم البشتونية، حيث ظهروا بالعمامة والعباءة القصيرة ليجلسون في شاحنات ويتنقلون بها مع مجموعة من الذخائر التي تملأ أجسادهم. إلا أن صورا جديدة لمقاتلي الحركة أظهرت شكلا مغايرا لهم تماما، فقد شاهد العالم جنودا مجهزين بمعدات كاملة ببدلة عسكرية رسمية وسلاح حربي مع خوذة وسترة واقية للرصاص، بالإضافة لقناع وحقيبة محمولة على الظهر وحتى نظارات للرؤية الليلية. فما هي قصة هؤلاء الجنود؟ كتيبة بدر 313 أو القوات الخاصة لحركة طالبان هالة إعلامية ضخمة أحاطت بتلك الكتيبة، حيث بدأت المقارنة بينهم وبين القوات الخاصة الهندية أو حتى الباكستانية. ورغم غياب التقديرات الحقيقية والأرقام الرسمية، إلا أن عناصر تلك الكتيبة بالواقع هم أكثر فاعلية من مقاتلي الحركة التقليديين، كما أثبتوا تفوقهم على قوات الجيش الأفغاني. وعن تأسيس تلك الكتيبة تشير مواقع مختصة بأن النواة لها وضعت في عام 2015، ويصل تعدادهم لآلاف الجنود. تم اختيارهم على أساس التدريب والتجهيز، أو باختصار هم نخبة الحركة بالكامل. خاضت الكتيبة العديد من المعارك، كان أبرزها مواجهة هجمات تنظيم داعش ما بين عامي 2017 و2020، كما أنها رأس الحربة في تمدد الحركة الأخير، حيث أثبت مقاتلوها فاعليتهم الكبيرة في ساحة المعركة، خصوصا في الفترة الأخيرة، حيث حصل مقاتلوها على أسلحة ومعدات نوعية، وذلك بفضل استيلائهم على أسلحة الجيش الأفغاني، والذي بدوره كان يمد بالأسلحة من الجيش الأمريكي. الأمر الذي حول من تلك الكتيبة إلى كتيبة مسلحة أمريكيا بشكل كامل. إلا أن قدرة مقاتليها على استخدام أسلحة قد تكون غريبة عليهم أثار بعض الشكوك، حيث أشارت تقارير غربية عدة بأن الكتيبة خضعت لتدريب منسق داخل باكستان، وهو السبب الرئيسي لاحترافها وقوتها. أما عن اسمها فقد استمدته من غزوة بدر الكبرى قبل 1400 عام، وذلك بهدف إضفاء الطابع الإسلامي عليها. مؤخرا أظهرت صور وتقارير جديدة مشاركة الكتيبة للقوات الأمريكية في حماية مطار كابول، وذلك خلال سيطرة القوات الأمريكية على المدرج، حيث نشرت الكتيبة صورا لجنودها وهم يرفعون علم طالبان، الأمر الذي وصف بالتحدي الصريح لواشنطن. ورغم التحدي، إلا أن التفجيرات الأخيرة حول مطار كابول رسمت الكثير من إشارات الاستفهام حول الكتيبة بسبب فشلها بحماية المطار من أولى الهجمات ونجاح تسلل تنظيم داعش لمحيطه بسهولة، ما قد يجعل من فرضية وجود دعاية إعلامية مبالغ بها واردة للغاية. ومن جهة أخرى تشير تقارير عدة بأن عمل الكتيبة لا يقتصر على العمليات الميدانية فقط، حيث لها مصالح سياسية ترتبط بشبكة حقان المتشددة داخل طالبان، ويشارك 2 من العاملين فيها بالمحادثات حول تشكيل الحكومة، لتجمع الكتيبة بذلك بين الشقين العسكري والسياسي، ويكون لها الثقل الأبرز داخل النظام الجديد لأفغانستان. حيث يؤكد خبراء بأن عملية نشر الكتيبة في أي موقع تؤكد أنها ذات أهمية بارزة لحركة طالبان، كما أن الرسالة التي تريد إيصالها طالبان للعالم ليست فقط امتلاكها لقوات خاصة أو كتيبة احترافية، بل استعراض مدى تطور قدراتها في المجال العسكري وفاعليتها على الأرض لتنافس القوات الأفغانية والأجنبية، ولتثبت الحركة أخيرا بأن حربها لم تعد كما في السابق، بل باتت أكثر تطورا وفاعلية وتنسيق. وقد تكون تلك الكتيبة هي النواة الأولى للجيش الأفغاني القادم،
فهل تتمتع كتيبة بدر بكل تلك القوة أم أن الأحاديث كلها مجرد دعاية إعلامية؟